معك؟ عفاف أنا ماشي. ايه امشي، شو بدك فيي؟ بدي اشوفك عم تبتسمي. على شو؟ لأنك كسرت كلمتي؟ بدك شو يا عفاف؟ بدك يعني أنا أكسر كلمتي؟ خلاص مثل ما بدك، امشي. لا ما راح امشي، وانت زعلانة ما يمشي الحال. والله ما بعرف ليش هيك قلبي مقبوض، حاسة حالي مخنوقة، ماني قدرانة اضحك. عفاف بس أنا حابب أشوفك عم تبتسمي. ما عم بقدر جابر. عفاف بزعل منك. ها؟ خلص روح، الله معك. من قلبك؟ طبعا من قلبي، الله يكون معك جابر، دير بالك على حالك. وانت كمان ديري بالك على عبير، اوعك تخليها تبكي. ها؟ ليش تبكي؟ من اي شيء، اي شيء بدها اياه اعطيها اياه. جابر انا بعرف كيف ربي بنتي. يلا بخاطرك، مع السلامة. الضيعة منورة، وصلنا، الحمد لله على السلامة يا شباب. قوم جمالك، هبوا شباب هبوا. رجلي. صعبت برجلي، ما قدرت اتحرك. ساعدني ساعدني، لا اقدر. ايوه ايوه، لك ما قادر ما قادر. لك روحوا انتوا شباب، لك روحوا هربوا. سيك جابر، دافع عن حالك، خليك بطل. ايدك دخيلكم، دخيلكم صواب، خذوا رجلي يا شباب، خذوا دخيلكم رجلي، دخيلكم رجلي. لكن على مهلكم، على مهلكم. يا ويلي يا ويلي، لا جابر لا جابر عمي، انا قلبي كان حاسس فيه. جايين تخبروني؟ الكم عين تجوا لعندي؟ شو كان فينا نلعب المعلم؟ ليش ما متوا معه؟ معلم جابر ما مات، تصاوب برجله وتركتوه؟ حاولت اسحبه واهرب فيه، ما رضي معلم، قال لي اهربوا ما بدي اياكم تنكمشوا. طلع شهم وقبضاي، شال العملية لحاله. وهلا وين بيكون؟ مسكوه الجمارك. هيك بهالبساطة؟ يلا ولا انت ويان، قلعوا من وشي، ما بدي اشوف خلقتكم. لا عمي دخيلك، بدي جابر بدي جابر. طولي بالك، عم بيقولوا انه منصاب برجله. هلا رح بنزل مشوار صغير، بشوف كيف بدنا ندفع الغرامة ونطالعه. خدني معك، ما بقدر بستنى لترجع، بس بدي اطمن عليه، بدي اشوفه انه لساته طيب. بس خليكي هون مع بنتك، مشوار صغير بروح برجع بسرعة.